بسم الله الرحمن الرحيم. عندي حد من صحابي قال لي يا علاء ما تعرفش تعمل لنا مضارب راكت زي دهيت، واداني واحد اعمل زيه. طبعا اللي ما يعرفش الراكت يا جماعه، دي لعبه في مصر بيلعبوها اتنين قدام بعض كده معاهم كوره تنس، ويقعدوا يخبطوا ويخبطوا ويخبطوا. مفيش حد بيكسب، مفيش حد بيخسر. انا عن نفسي ما بحبهاش، ما فيهاش اي نوع من انواع المنافسه، بس حركات بقى وبحر وعرق والجو ده. فخلينا نشوف. عندي هنا خشب لقيته عندي 3 مللي، فخلينا نشوف ممكن اعمل فيه ايه. خلينا نبص كده. اول حاجة عايز اعملها ان انا امشي على الخشب من بره بالقلم الرصاص، عشان هعمل 3 رقات والزقهم في بعض، واتمنى يكون اللي انا بعمله ده صح. انا هستخدم المنشار دهوت عشان انا هقص بره يعني مش هقص بالظبط على القلم الرصاص، هقص بره شويه. انا عامل 3 اهو، مش عارف باين في الفيديو ولا لا المكان، بس هحاول بعد كده اعملها بالراوتر يمكن يطلع انضف. ده اول مضرب عملته، ملوش اي علاقه بالمضرب طبعا. القلم رصاص انا قصه بره خالص القلم الرصاص، فهعمل 3 ونشوف اخرتها ايه. الخطوه التانية ان انا هلزق دبل فيس على كده في السريع، ادي دبل فيس كده وكده عشان اشغله على الراوتر. بعد كده دي الجزء اللي في النص انا هعملها ساندوتش. هحط دي اعملها فراغ عشان تعمل زي الاستيك كده سوسته. بعد ما حطينا الكلامبس عدى دلوقتي ساعتين، هو ما نشفش طبعا خالص، انما لا اقدر اشيل الكلامبس بسرعه. وعملت دي طبعا، دي الفكره كلها ان انا عشان اعملهم شبه بعض بالظبط، دول اللي هيتمسكوا. ربطتها ب بادهيسيف زي ما انتم شايفين كده عشان اطلعهم قد بعض. طبعا لسه هشيل الكلام ده كله، هيتصنفر وبعد كده هيتحط بالطريقه دي. عدى 24 ساعة، صباح الفل. ومفروض ان هو نشف كده يعني، وخلصنا القصة. بس الايد طبعا طلعت كبيرة شوية، محتاجين ان احنا نبتدي بقى الصنفرة. مش وحش، خفيف جدا وبيفرقع. فهبتدي اصنفر بقى الجناب دهيت واشيل الكلة واظبطه ونشوف اخرته. دلوقتي بعد ما خلصت كده عايز احط شويه زيت يحميه. المفروض طبعا الصح ان انت ما تحطش زيت، يعني المفروض ان الواحد يحط
يدهنوا سيلر ويظبط وبتاع، انما دي كتجربه اعتقد يعني انه مش مستاهله قوي. انا عايز اجربه بس عشان بعد كل ده ما نجيش نلعب بيه دي لحد بيعرف يلعب اللعبه دي ويقول لي اخبار الدنيا ايه، علشان انا اول مره اعمله. هو طبعا مش يعني الموضوع سهل جدا، بياخدش وقت كتير. لو تقدر تعمله هتقدر تعمله بمنشار اركات وشويه صنفره. تكلفته تقريبا تلت لوح خشب 3 مللي، ده لو كان 3 مللي يعني. وهتحتاج ان انت تعمل الدراع، يعني كله على بعضه ما يكلفش المفروض 60 جنيه. هو كده تقريبا خلص. صوته حلو. زي ما قلت لكم الموضوع مش مستحمل يعني عايز منشار اركاد شويه صنفره كده ويتعمل سهل. طبعا من خرج من داره اتقل مقداره يا شباب النجارة. طبعا انا اتعمل عليا فرح من اصدقائي، وعلاء انت رايح منين؟ رايح على الورشة وجاي من اليوتيوب ورايح وعملت لنا مضرب اتكسر من تاني ضربة. لا وانا رايح قليط قوي، قلت لهم اعمل لكم حاجة جامدة جدا والموضوع انتهى في الاخر بكارثة عالمية بالنسبة لي. وكانوا يومين في المصيف زي الفل، يعني بين كل كلمة والتانية كان التسلية عليا. المهم ايه اللي حصل؟ اللي حصل يا جماعة الخير انه بعد ما رجعت طبعا رجعت على طول اقيس الخشب واشوف ايه اللي حصل. لقيت انه انا زي ما احنا شفنا عملت 3 رقات، المفروض ان هم 3 مللي على الاقل. انا طبعا بعد ما قستها طلعت الخشب 2 مللي اللي انا جايبهم بدل 3 مللي، فكانوا رفيعين جدا. دي نمرة 1. نمرة 2 اليد بتاعها المفروض اعملها من نفس سماكة الخشب التالتة، انا عاملها اضخم وتبقى اصغر، عشان كده اليد كانت كبيرة شوية. والحاجة الأخيرة إنه مش غلط إن إحنا نجرب، مش غلط إن أنا أطلع بعد كده أقول يا جماعة عملت حاجة باظت مني. المهم إن أنا أحاول أصلحها تاني. أنا مش هعمل بعد كده مضارب راكت، أو على الأقل مش دلوقتي عشان البرستيج بتاعي باظ خالص. انما عشان تعرفوا او اللي بيتفرج اللي مش نجار يعرف انه فعلا الناس لما بتعمل حاجة بتكتسب خبرة. المضرب ممكن يكون مكلف خشب 60-80 جنيه، انما الراجل ده اتعلم في سنين كتيرة قوي، قدر يعمل مضرب خشب عمله بتكلفة اقل، انما الراجل عمله ما كسرش منه من تاني ضربة. فانا محتاج مثلا اعمل لي 10 مضارب ورا بعض لغاية ما اوصل للحاجة اللي هي تبقى كويسة. فعشان كده يمكن المضارب دي بتبقى اغلى شوية. ادي الفول لخبازه. النجار عادة هو ده بيبقى اكل عيشه، فاحنا برضو هواه. واتمنى ان انا يعني جماعه اصحابي دول الاقي لهم حل بقى، ان انا انسيهم الموضوع ده. فهحتاج ان انا اعمل لهم اي حاجه خشب واديها لهم هديه علشان ينسوا قصه المضرب التعيس اللي انا عملته. شكرا، وما تنسوش تتكوا على اشترك والجرس. يا باي باي.